السلام عليكم، صباح الخير. اليوم السبت، رانا عند الخدمة. المهم ماني جاي نحكي لكم واحد l'histoire كيما مداري نحكي لكم les histoires. حاجيتك ما جيتك، الهضرة كيما هكا. على 2 ولا 3 mois كان يجي هنا واحد SDF يطلب على الناس اللي يعطي 1 euro ولا يخلص عليه ساندويتش ولا يخلص عليه حاجة ولا. وين نخدم هنا ما بغيت تسقسي، سقسيتها قلت لها باين سقسيك منين، parce que يهضر هضرتنا. قلت لها منين من الجزائر؟ قال لي من وهران. قلت لها منين من وهران؟ قال لي مارافال. كنت حومتي ولد بلادي. قلت لها بصح c'est pourtant c'est un jeune ماشي كبير، عنده هكا واحد 28 30 هكا. قلت لها بصح pourtant حنا عندنا في الجزائريين زعما الجزائريين ما يطلبوش هنا في الغربة، الجزائري هنا ما يطلبش، impossible. الجزائري يطلب يمد يديه. قلت له ما يمدش يده. قال لي قاعد اخويا الظروف وكاع ومنا والله غالب. اش بين نقول له خويا ربي معاك ان شاء الله. قلت له ارواح كل خطره ولا اروح عندي نخلص على خويا فطور، عدها صدقه لما على ما الله يرحمها. قال لي بارك الله فيك. قلت له كل يوم اروح ما كاينش مشكل، ولا يجي عندي كل يوم. رمضان هذا جا رمضان 3 ايام ولا 4 ايام من رمضان كان مريح غير هنا en face وراني نهضر، مريح كورفيته مخته وشاعل كارو. قلت له فلان، ما نذكرش اسمه، قلت له فلان مالك رمضان وكاع عادي. قال لي قضاء، قال لي اش نقول لك، قال لي انا ماني عابي لا برمضان لا والو. قال لي انا حالتي لاني فيها الوسخ تجرجي. قال لي رمضان بين صوم رمضان. قلت له ربي معاك ان شاء الله. والله غاضني درت هكا، الدنيا شحال واعرة ما ترحمش. عاد قلت له باين سقسيك، باين تقعد كيما هكا انت jeune صغير تقعد هكا، جيت الغربة باش تقعد تعيش SDF. قال لي شابين ندير قضاء. حل تاعها الوحيد باش تخرج من هذه الازمة خدمة. اللي لك تخدم كيما الرجال، ما تخدمش ما تنجمش تخرج من الازمة. قال لي هكا قاضي انا هذه الحالة اللي فيها شكون اللي خدمني؟ قلت c'est vrai السيد موسخ وكاع شفتي هكا. قلت له انا نخدمك. قال لي قول والله. قلت له والله نخدمك. قلت له بصح حاجة واحدة، داك دراهم تبدل تقلع قشك هذا اللي لابسه، شري tenue شابه نقية وشري تليفون parce que حنا نخدمو بالتليفون. قلت له نعطيك سكوتر تبدا تليفري. فرح. انا ندوموندي حاجة واحدة، ما تحشمنيش حمبوك، خدم خدمتك وما تحشمنيش. قال لي قسما بالله قادت تقول لي نقيس روحي في النار، نقيس روحي في النار. انا ما قلتلكش قيس روحك في النار، انا غير خدم خدمتك وما تحشمنيش، هذا ماني طالب منك. صدقه على ما تانيك تالمو نبغي ما بزاف نبغي نصدق عليها. كي ندير حاجة غير ما في راسي زعما ما نشوفش روحي، على بالي باللي غادي ندير كارثة بصح ما نشوفش روحي، نقول معليش بالك هادي ما راهي في قبرها نفرحها. جبتها يخدم، كذبش عليكم الايامات الاولى في رمضان معايا كل رمضان وكاع السيد تصبح الناس صايمه، هو forme كاع الخدامة تسمى خدامه كاع فشلانين، هو forme عليهم parce que ما ياكلش ما يصومش. المهم هذا من بعد قلت انا من بعد غير بشوية بشوية داك نخدموه، من بعد نسيو كما قال لك هكا نقعدوا نرقعوا منا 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 حتى يتسقم السيد، غير بشوية بشوية نجيبوها له. كان عندي هنا واحد toujours كي تكون كاينه شريك يكون كاين واحد شيطان يجي يوسوس كاع عنده خدامه في ودنيه يطلق لهم هكا هضره باش يصابوطي لك الخدمة. parce que واحد كي يكون مغيري غير ما بنادم ما يجيش عنده face، parce que انت يقابلك بوجه وتسمع عند الناس هضره واحدة اخرى. اي راني فايق لها بصح ما نكذبش عليكم، هذا اللي يجي وسواس ويجي خلاط يجي خدام ويجي شكام، فاهم، يضرب هاك وهاك ويدير لك الخلاط من تحت لتحت. المهم انا فايق له بصح ما قاضب عليه حتى preuve باش نحبسه، فاهم، على بالي باللي يهضر. تسمى خدامه كاع فايقين له. مين هذا؟ c'est un maillon faible. قبضه وين باش قبضه؟ قبضه بالمخدرات، يكمي هو وياه، ولاو يكموا فيه رحبه. اشتهلز له بزاف، والسيد le comportement par rapport في رمضان وهذه الايام تبدل. سيد ولا يتبدل، ولا يشابوتي، ما يبغيش يخدم خدمته ليشان. تبدل السيد بزاف، تبدل، ما تامنوش عقلكم. قلت انا كذبته، قلت له السي محمد، قلت له على بالي بلي هذاك شيطان وراه يوسوس لك في راسك، غادي يربح عليك. تصنت لي، قال لي وقاد c'est vrai انا يدمروني، جاي شوية بهلول وكاع. قلت له لا، كونك شوية ما تخليش يحشيها لك، parce que ياثر على الناس شويه، جاي شيطان ويكره هذا اللي يكره تاني كيكرهنا حنا الوهارنا، parce que جايين يكرهوا الوهارنا، واحد الفئة يكرهوا الوهارنا، صحاب الفرشيطه ولاكم normal، صحاب الفرشيطه يكرهوا الوهارنا، surtout كي يشوفوا واحد وهراني عند روحه وتاكل على روحه، تأمش عقلك، ما ينجمولاش، يبدو يديروا له خلاط. ايوا المهم تاع plusieurs كسموه شحال داير responsable هنا، داير responsable كحل، هو tellement هذاك c'est un raciste، فرشيطه raciste، ولا يدمنا يقول لك كيفاه responsable علينا كحل ومنا وحنا جزائريين داير responsable علينا كحل. انا شفت هذا درت responsable كحل parce que شفته خدام وانسان correct، في شعر خدام معايا، ما شفت عليه والو، انسان c'est un bon garçon، ما نكذبش عليكم نبغيه بزاف ما شاء الله، sénégalais musulman، يحشم، متربي، فيه كاع الاخلاق اللي يتمنى اب يكون عنده ولد كيما هكا. Pourtant كحل، انا ما عنديش فرق، لا فرق بين عربي على اعجمي ولا ابيض على اسود الا بالتقوى. المهم قاعد يدير له خلاط، كيفاه كحل يخدم فينا، يحكم فينا، منا عيط ما ننصح فيه، افلان غادي تربح على روحك، تلقى روحك برا، ما ديرش على هذاك الانسان يدمر فيك. قال لي قاد انا والله لا برويطه اللي يجي يدمرني. قلت له انا ما خصنيش برويطه، انا خصني خدام. المهم مامادو قال لي حبسهم قاده، قال لي ما نجمش نخدم معاهم، حبستهم في زوج direct. هيا حبس ال cancer على روحي انا، هذا المشكل هذا اللي راه مهبلني، حبسهم، قلت لهم من اليوم ما تزيدش تخدموا. جاو عندي هنا الصباح، قال لك خلصنا. قلت لهم لا، اليوم رانا le 12 ولا le 13 ولا مانيش عارف. المهم قلت لهم انا خلص le premier ولا le deux خلص. تقارعوا، قال لك لا حبسنا خلصنا، وقعدوا دايرين شوشوره طاك طاك طاك. درت هكا هي في زوج، شحال راكم تسالوني؟ هي شحال راكم خادمين؟ هاك virement تاعكم، هيا تربحوا. الاخر من ذاك الوسواس فرفور، راه فيه شحال خدام معايا، عنده compte normal، وصله ال virement tout de suite. وزعبور اللي دخلته جديد ذاك ال SDF، يقعد 3 ايام ولا 4 ايام parce que عنده compte اللي قلة يقعد كيما هكا، c'est un livret A يطول. جا عندي مازال ما تخلنيش، هو تخلاه، هو خلصته وانا ما خلصنيش. كنت مستاق 1 اورو، تجي هنا تطلب دروك تقارع على الخلاص تاعك. اني خلصتك الشهر اللي فات، pourtant le premier خلصتك، فاهم؟ المهم قلت له نتايا فهمتها غير بشوية باللي ال compte تاعك راني درت لك virement، ها اصبر يومين ولا 3 ايام ويدخلك، تسمى ما يدخلكش اليوم، يدخلك يومين ولا على 3 ايام. المهم انا درت لك خلاصك. لا منا ومنا، وجاني داير يده في جيبه هناك شغل داير rêve تخدمي، ويشوف فيا مال السيد كاع صاي نساو كاع باللي ça y est نسى باللي الخير كاين، دار هذا الانسان فيها خير، لقاني في الزبل، نقاني وستفني وسقدني، انسى. كتبش عليك تم مكتر عليا. تعرفوا تاع مصطفى تاع الحدود، الطبعة الطبعة هي صارت، الطبعة الطبعة ذاك النهار في زوجه، واحد قدا ب la droite، واحد قدا ب la gauche باش جري TGV. شي يديروا؟ راحوا عمروا لسانهم في الليل bien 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 bien، داروا مدام courage طل الصباح، قارعوا المامادو كي يجي يخدم مسكين هنا الصباح، تحاماو فيه ضربوه. من نندبه انا سبب روحي، قلتها لكم كل خطره حصل في روحي، انا هو سبب روحي، انا البرهوش، انا اللي نستاهل، انا اللي نجيب الزبل، وانا اللي خليه هذاك ربي راح يعرف شاهدي. تعرف خير من ربي، دايرة في الزبل، تعرف خير من ربي، وك ربي راه دايرة في الزبل ماشي باطل. خليه في الزبل، خليه في الزبل، الزبل يقعد في الزبل، حاشاكم وحاشا قدركم، الزبل يقعد في الزبل. انا نستاهل، انا نستاهل وصاي. المهم كلاو الطبعة الطبعة هذه جيت نحكيها لكم. السلام عليكم.